محمد قاسم ليش ما سحبتوه المنتخب؟ كاساس يقول عندي افضل مني بمركزي. انطيني وين اللاعب اللي احسن من محمد قاسم بمركزي؟ لاكو شوت على الحارس، لاكو تمريرات مثل تمريرات اللي يقول روبن، اللي يقول ميسي. اعطيني واحد شات مثلهم على الحراس، والحراس كلهم ضعيفين، من الحارس البحريني الى الحارس اليمني الى الحارس السعودي. اعطيني واحد احسن مني. ما هيك حكي، لا عندك وسط، لا عندك دفاع، لا عندك حارس زين، ما عندك خطه جاي بيها تلعب بيها، جاي هيك على مستصغر الفرق وجاي تلعب وياها. والخليج شلون ذبوا عليك هجمة انه العراق راح ياخذ على الخليج وياخذ الاول والثاني، واحنا صدقني. انت شنو رايكم بهذا الحكي؟ هل صحيح؟ واحنا نتمنى من يونس محمود وعدنان درجال، الله شاهد احنا ما يحزبيني انه.